السلام عليكم المتتبعين ديال قناة بغيت نخدم. لا فيديو الثانية من 6 الفيديوهات ان شاء الله اللي غنخرج في واحد المدة وجيزة الى وفقني الله، اللي غيدويو على الماركتينغ بالدارجة كيف ما سميتها. دونك اون فا ايسيي دو فيغ لو تور ديال اهم الحوايج اللي خاص الواحد يعرفهم على الماركتينغ. هاد الفيديو الثانية غادي نحاول نهضر فيها على لي ديفينيسيون. قلبت لكم على 15 كلمة اللي عندها علاقة بهذا لو دومين ديال الماركتينغ، اللي غتكونوا سمعتوهم مرة ماشي جوج ماشي ثلاثة. وكاينين شي كلمات كنسمعوهم وكنستعملوهم، ولكن الا قلت لك عرفهم ليا ما غتعرفش. داكوغ. دونك هادشي علاش انا قلت غناخد هاد لا فيديو بعدا بوغ فيغ لو بوين على لي نوسيون اون فا دير دو باز ديال الماركتينغ، باش دوغينافون في الفيديوهات الجايه فاش نقول لكم مثلا اوفر ولا سيرفيس ولا نقول لكم ماركتينغ بي تو بي ولا شي حاجه، تعرفوني علاش كندوي. الناس اللي متضلعين في الماركتينغ سي نورمال انه يجيكم هاد لي ديفينيسيون اللي غنقولهم في هاد لا فيديو ما كاملينش، ولا ربما ما يكونوش صحاح 100%. الغرض عندي انا هنا ماشي نحط اون ديفينيسيون كومبليت، الغرض عندي هو غير نعطي واحد الصورة مبدئية ولا واحد العصارة اون فادير، ولا واحد غير باش نحيد ديك لا نيونس في العقل ديال المشاهد. داكوغ. ما تبقاش ديك لا نيونس اي ابري كل واحد فيكم غادي خصو يدير دي ريشيرش. حيت الماركتينغ وهاد المسألة ما قلتش لكم في الفيديو اللي فايته، سي كو c'est une science qui est en cours d'élaboration. راه مازال الماركتينغ ما ولاش اون سيونس يعني اللي فيجي. يعني هما المذاهب اللي عندنا ديال الماركتينغ، هما التكنيك ديال الماركتينغ وصافي سالينا. نو، راه تقدر دابا نتايا في ان كونتكست معين في ظروف معينه تخلق لينا واحد لا تيوري ديال الماركتينغ جديده واللي يخدم بها العالم كامل واللي غتكون صحيحه. Donc c'est une science qui est en cours d'élaboration, qui est très ouverte. والماركتينغ هادشي هادي حلاوته، هي سيغت اون لي ميم زوتي، ولكن كل واحد فينا والعقل ديالو، كل واحد فينا ولي زيدي ديالو، كل واحد فينا لا كرياتيفيتي ديالو. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، حيت فاش كنكون انا شركه وانت شركه وبجوجنا في لو مارشي وعندنا لا ميم سيبل، وانت كدير بيبليسيتي وانا بيبليسيتي، فاش كنخلق انا شي فكره وكنسبقك وكنفوتك، donc ça veut dire que quelque part j'ai gagné une partie du jeu. وي هذا هو لو شارم ديال الماركتينغ. دونك اللي ما عندوش امكانيه انه يعصر دماغه ويعطي افكار ويجبد افكار واشاك فوا يكون انوفون او كرياتيف في دي ميثود دو ماركتينغ اي دو فونت، راه ما عنده ما يدير بلو ماركتينغ. اللي طالع بن نقيل وخاصو يدير كوبي كولي من جوجل، وخاصو عافاكم واش عندكم شي سي في واجد، واش عافاكم عندكم شي رابور واجد اكسيتيرا، داك راه ماشي الماركتينغ ماشي ديالو. ان ماركتور خاصو يكون اون بونك ديدي، يكون قادر يحط اون ايدي في كل دقيقه وكل ساعه pour justement augmenter le chiffre d'affaires ou pour justement atteindre un niveau élevé de vente. داكوغ. وباش كتولي عندك هاد القابليه ماشي كتزاد بها، تفرج في الافلام بزاف، تفرج في البوبليسيتي بزاف، قرا على لي زيستوار ديال لي غران ماركتور، قرا على الشركات الكبار بحال اللي كيخدموا على لا كومونيكاسيون ديالهم بحال كوكا، بحال ماكدونالد، بحال شكون اخر، جينيرال موتورز، بحال كا اف سي. بون الشركات اللي كتشوفهم بزاف كيديروا لا كومونيكاسيون، سير قرا عليهم وشوف لا بوليتيك ديالهم باش تعرف، باش تانسبيرا منهم. دونك غادي نبدا ان شاء الله هاد لا فيديو، اسافوار كو لا فيديو الاولى ها هو دابا غيبان لكم لو ليان الفوق. اللي ما شافش لا فيديو الاولى ديال الماركتينغ بالدارجه ما يكملش هاد لا فيديو، يمشي يشوف ديك لا فيديو الاولى، حيت هاد الست الفيديوهات مرتبطين ببعضياتهم. والشرح اللي غندير في الفيديو غادي يمكنني انني غنبني عليه باش غنبدا الفيديو اللي من موراها. داكوغ الاخوان. دونك ها هو لو لين غيبان لكم دابا اون ادغوات، دخلوا ليه شوفوا لا فيديو بعدا الاولى، عاد اجيو شوفوا هذه. ثانيا الدراري، المشاهدات قلال بزاف، وهادو هادشي راجع كيف ما قلت لكم في الفيديو الاولى لجوج الحوايج: انه انا ما كنديرش لا بوبليسيتي لهادشي ديالي، حاجه اللي ما غنديرهاش بوغ لانستون. ثاني حاجه
نتوما فاش كتشوفوا الفيديو كتشوف حالاتكم ما كديروا لا جيم لا والو، بون سكي في كو اوتوماتيكمون يوتيوب بالنسبه ليه فيديو ماشي مهمه، دونك ما كيطلعهاش لواحد اخر. دونك فاش كدير انت جيم ولا كومونتير ولا شي حاجه، يوتيوب كياخدها بعين الاعتبار وكيعاود يطلع على فيديو لواحد السيد في شي قاره في شي كوكب في شي قنت اللي احتاج هذا الموضوع وقلب عليه بحالك بحالو. دونك فاش كدير انت هاد المساله راه واحد اخر كيستافد ماشي انا، حيت ما تصحابش حيت كاين اللي كيصحابو فاش كيدير جيم انا كتفيرسالي درهم في الكونط، ولا فاش كيدير كومونتير كتفيرسالي دولار. هاد المسألة ما كايناش الدراري، حيدوها من بالكم. خصني مليار مشاهدة و16 ألف مليار فهمتي فيو داكشي كامل باش تجيني 1000 درهم في 3 شهور انايا، باش تكونوا عارفين يعني نساو هاد المسألة. حيدوا هاد الإحراج من راسكم، غير فيدوا بعضياتكم باش لا كان شي استفادة تكون على العموم. دونك غنبداو الكلمة الأولى اللي هي الماركتينغ. شناهي الماركتينغ؟ قلبوا في انترنت، قلبوا في الكتوبه غتلقاو على الاقل تنقول لك فريمون على الاقل واحد 60 ديفينيسيون د الماركتينغ. انا غادي نلخصها لكم جمله. الماركتينغ راه في الفيديو الاولى اللي شافها راه يكون فهم شنو هو الماركتينغ. راه شرحت لكم لمده ثلث ساعه منين جا الماركتينغ، كيفاش تكري الماركتينغ، شنو هو الغرض من الماركتينغ، وشنو هي الوسيله اللي كيستعمل الماركتينغ. هادشي كامل شرحته لكم بالخشيبات في الفيديو الاول. اللي ما شافوش يمشي يشوفو باش يفهم شنو هو الماركتينغ. ولكن الا كنت نلخصها في جمله، هو c'est une science qui s'intéresse à, c'est-à-dire à répondre de manière, on va dire, efficace à un besoin chez un consommateur. عندي واحد السيد كيعجبو يشرب المناضة، انا غادي نكري مناضة وخاصني انا اون طونك كو سيرفيس ماركتينغ نقترح على الشركة ديالي لو ميكس ماركتينغ. اونكور اون فوا الناس اللي ما عرفوش شنو هو الميكس ماركتينغ يتفرجوا في الفيديو الاولى، و بيان سور غادي نديطايو اكثر في فيديو جايه. دونك خصني نبروبوزي على ديك الشركه ديالي ان ميكس ماركتينغ اللي غادي يمكننا اننا نوصلوا لداك الكونسوماتور ونحققوا ان شيفر دافير زايد en créant de façon directe ou indirecte le besoin. داكوغ؟ هذا هو الماركتينغ. الكلمه الثانيه، بون غادي تلاحظوا بلي شي كلمات غنزرب عليهم، شي كلمات غنتعطل فيهم، سي نورمال. وشي كلمات غنكتب لكم غير الديتاي في دي مو كلي في ليكرون باش نتوما تمشيو تقلبوا عليهم ديغيغ، حيت انا امبوسيبل هادشي كامل اللي غنقول دابا في هاد لا فيديو نديطاييه زعما ونحتويه كامل. راه كل كلمه من هادشي اللي غادي نقول خصني على الاقل عليها فيديو ولا نكتب عليها كتاب باش تفهموها اون جينيرال. داكوغ؟ مي او موان تعرفوها كاينه، تعرفوا المعنى مبدئيا ديالها، وانتم سيروا قلبوا عليها ابخي. دونك الكلمه الثانيه اللي هي سيرفيس. بون فاش تنقولوا سيرفيس راه تنقولوا مع برودوي. دونك الاغلبيه منكم ما تيفرقش، ما غنعممش، ولكن الاغلبيه ما تيفرقوش ما بين شنو هو الفرق بين السيرفيس والفرق بين برودوي. داكوغ؟ انا نشرح لكم تري سامبلومون. لو سيرفيس ما تيكونش طونجيبل، ما تيكونش كيتقاس. لو برودوي تيكون تيتقاس، بحال دابا جو طوفون ان برودوي، تليفون برودوي، رايبي برودوي كتقيسو يمكن لك تلمسو، حوايج برودوي يمكن لك تقيسو بيدك، شنو اخر، بيسي برودوي يمكن لك تقيسو. باغ كونطخ سيرفيس سو ني با طونجيبل، ميمكنلكش تقيسو. مثلا tu achètes un billet pour voyager la Turquie، كتشري واحد لو بيي باش تسافر تركيا. هذا سي ان سيرفيس، حيت لو فواياج لتركيا سي ان سيرفيس اللي عطاتو لك ديك لا كومباني د ايريان، ديك الشركه ديال الطيران عطاتك ان سيرفيس ديال تمشي لتركيا، طير لتركيا. حاجه اخرى، لا مثلا لوطيلغي، خلصتي مثلا ليله باش تبات في اوتيل، لا سي ان سيرفيس. داكوغ؟ سي ان سيرفيس حيت فهمتي بتي في لوطيل، هذيك ديك الماتا ما كتقيسهاش. ثاني حاجه، ثالث حاجه بلوتو، لو برودوي اون بو لو ستوكي. تيمكن ليا مثلا نكون انا شركه كنبيع ان برودوي اللي هما مثلا البيسيات، نبقاو في الميم اكزومبل. تيمكن ليا مثلا يكون عندي ان ستوك فيه 50 بيسي ولا 60 بيسي، وابخي غادي نبيعهم. ان سيرفيس ما كيتستوكاش باغ ديفينيسيون. مثلا انا جو سوي جو نسي با مثلا كنعطي ان سيرفيس، مثلا انا نعطي اكزومبل، انا كنعطي ان سيرفيس كي لو كوتشينغ. سي ان سيرفيس هذا، يعني ميمكنلكش انت كتقيس الكوتشينغ، كتستافد منه كيما كتقيسوش. ولكن ميمكنليش انا نستوكي 50 سيوز الكوتشينغ عندي في البلاكار تيجي شي واحد ويشري من عندي كوتشينغ، لا.
coaching ما كيتستوكاش service ما كيتستوكاش et automatiquement ça veut dire quoi ça veut dire que le service il se consomme en même temps qu'il est acheté يعني وانت كتشري في داك السيرفيس وانت كتكونسومي فيه هذا هو الفرق بين ان سيرفيس اي ان برودوي بيان سور الناس اللي بغاو يبحثوا راه يمكن لهم يبحثوا اكثر الا هضرنا على لو سيرفيس و لو برودوي غندوي ايغالمون على لوفر شنو هي لوفر فهمتي يعني دابا بالنسبه لواحد اللي ما قاريش الماركتينغ بالنسبه لي كتقول لي هكا سيرفيس هكا برودوي هكا اوفر بالنسبه لي سي كيف زعما سي نفس القضيه دونك حنا فرقنا بين لو سيرفيس فرقنا بين لو برودوي لوفر شنو هي لوفر هي هذاك لو برودوي ولا داك لو سيرفيس اللي كنبيعوه ولكن بلوس دي سيرفيس سوبليمونتير داكوغ مثلا انا كنبيع لك مثلا التليفونات داكوغ انت عندك تليفون وانا تليفون بجوجنا الشركات كنبيعوه انا كندير اون اوفر مثلا تنقول لهم اللي شرا من عندي تليفون عنده عام ديال لابونمون زايد وعنده ليفريزون ا دوميسيل غراتويت وعنده غارونتي ديال اون اني هادي سي اون اوفر دونك لوفر هي لو برودوي ولا لو سيرفيس بلوس داكشي اللي داير به مثلا اتصالات المغرب انوي وهادوك كيقولك راه جيناك بواحد العرض جديد اون اوفر شنو هي اون اوفر الا درتي مثلا روشار ديال دي درهم كنضربوها لك فوا 6 دونك لو برودوي اللي كيبيعوه هما راه هو اللي هو لا روشارج ديال 10 دراهم داكوغ ولكن لوفر شنو هي انه ديك 10 دراهم الا شريتي لا روشارج ديالها كيضربوها لك في 6 بيان سور الا كنتي بغيتي دير اون اوفر خصك تكون داير اون ايتود premièrement ديال لو كونسوماتور ديالك اي سورتو اون تيرم دو كونتيتي سويتي خصك تكون عارف هذاك الكونسوماتور ديالك شحال باغي ديال الكونتيتي انت كتبيع العصير ولا كتبيع دانون هو بالنسبه ليه شحال خاصو ديال دانون واش 8 دقه وحده واش 12 واش 4 واش اكسيتيرا فهمتي كتبيع مثلا انت الحليب خصك تعرفو هو واش الي سونسيبل ايترو نص ايترو اكسيتيرا مثلا الماء الا شفتو مؤخرا ديك فاش ناض ديك الحمله على سيدي علي الا عقلتو كانوا خرجوا قرعه ديال ايترو بدلوا ليها الباكاجين ديالها داكوغ علاش خرجوا ايترو اول حاجه على الشده على الكونسوماسيون حيت هما داروا اون ايتود شافوا لا كونتيتي سويتي ديال داك لو كونسوماتور ديالهم هذا من جهه وباش دير اون اوفر ابار لا كونتيتي سويتي غادي خصك تشوف لا كونكورونس شنو كتعطي يعني انت مثلا كتبيع الماء انت هو سيدي علي خصك تشوف سيدي حرازم شنو كيعطيو خصك تشوف بزاف ستادير ديال دوك لي كونكورون ديالك شنو كيعطيو اون تيرم دوفر حتى هما اي بيان سور كتشوف لونفيرونمون جوريديك ديالك داكوغ انفيرونمون جوريديك يعني انت مثلا باغي دير جو سي با موا دير مثلا ابونمون ولا مثلا دير انت شي مثلا بغيتي دير مثلا السكر تبيعو بدرهم الكيلو ما يمكنش حيت سي ان برودوي كي ريغلومونتي يعني الثمن ديالو مثلا جوريديكمون حاطه الدوله ما يمكنلكش تلعب في الثمن ديالو دونك كتشوف لونفيرونمون جوريديك ديالو صا مارش دويت لكم هذه شويه على لو باكاجين ما يمكنلكش تدوي على لوفر الا ما غدويش على الباكاجين شنو هو لو باكاجين الدراري لو باكاجين فيه 4 لي زيليمون l'emballage le conditionnement l'étiquette ou la stylique donc l'emballage شنو هو l'emballage غادي نبداو بالكونديسيونمون لو كونديسيونمون الدراري هو لومبالاج اللي تيكون لاصق على لو برودوي بحال دابا فاش كتشد فانيله كتلقى فيها لو كونديسيونمون اللي هو ديك الوريقه اللي كتكون دايره بها عاد لومبالاج اللي تيكون فوقها لومبالاج سي ان كونديسيونمون سوبليمونتير فهمتيني كيكون داك لو كونديسيونمون اللي لاصق على لو برودوي بلوس لومبالاج اللي تيكون فوقو ابخي من مور لومبالاج قلنا كاينه ليتيكيت شنو هو لا ديفينيسيون ديالها ليتيكيت غنديرو فيها برومييرمون دوك لي نوسيون ولا دوك لي زانفورماسيون ليغال اللي خصهم يتعرفوا الوزن الصافي المكونات فهمتيني شكون اللي مصاوب داك البرودوي العنوان ديال لو سياج سوسيال ديال الشركه اللي بغينا نراسلوها اكسيتيرا
هذا هو ليتيكيت خاص يكون فيه هادشي اللوغو مثلا اكسيتيرا. وكاين لو ستيليك لا ستيليك بلوتو لا ستيليك تو سامبلوم بلا ما تسطى هو لو ديزاين هو اللي كنسميو حنا ديزاين باللغه ديال العاميه هذاك هو لو ستيليك. دونك لو باكاجين قلنا فيه 4 ديال الحوايج اللي هو لومبالاج كونديسيونمون ليتيكيت اي لا ستيليك. بيان سور اي كلمه من هادو راه لا قلبتيها في الانترنت غتلقى بحر ديال المعلومات. ندوزو لكلمه اخرى اللي هي مهم تعرفوها اللي هي لا كونكورونس. لا كونكورونس في الماركتينغ سهله، هما جميع الشركات اللي كيبيعوا نفس لو برودوي في نفس المارشي بوان. انا كنبيع التليفونات في قنيطره، اي شركه كتبيع التليفونات في قنيطره سي ان كونكورون بور موا. بيان سور راه كاين لو كونكورون ديريكت انديريكت اكسيتيرا. المهم هذاك الشيء هذا ماشي سي با ان بروبليم. كاين ما يسمى بالماركتينغ اكسبيريمونطال. داكوغ لو ماركتينغ اكسبيريمونطال من الحوايج اللي بانوا مع الماركتينغ في الاول ديالو اللي باقيين دابا خدامين بهم الناس. شنو هو الماركتينغ اكسبيريمونطال؟ هو خاصك تعيش داك لو كليون اون اكسبيريونس مع داك لو برودوي. خير مثال خير دليل دوبي توجور عارفينو كاملين تيد اومو اريال. كتشوفوا لي بوبليسيتي ديالهم اش كيديروا كيجيبوا لك وحده كتغسل لك اون طاش ما كتبقاش ديك لاطاش. هادي كتسمى un marketing expérimental. Et ça rentre aujourd'hui on parle de l'expérience client. Ça veut dire كيشدوا الشركات des clients après 1 an, 2 ans, 3 ans chez eux كيشوفوا un témoignage ديالهم وكي publier comme quoi انا راه j'ai fait confiance لهاد الشركه etc. علاش؟ حيت effectivement لقاو بلي هاد المساله هادي elle est très efficace depuis toujours. Donc كيتسمى هاد المساله le marketing expérimental ou expérimentiel. À part bon, quand on parle d'expérience client et tout, automatiquement كنهضروا على une notion qui est très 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 présente dans le marketing actuel, il y a les émotions. Les émotions, qui est le marketing émotionnel, qui est le ciblage émotionnel, qui est le marketing sensoriel, qui est la publicité émotionnelle. هادو كاملين كلمات الا قلبتو غتلقاو عليهم شي كتوبه غتلقاو عليهم لي زارتيكل يمكن لكم تقلبوا عليهم اكثر. D'accord? Aujourd'hui, on joue sur les émotions pour générer un acte d'achat. C'est clair. C'est clair, c'est clair. كنجيب لك اون بوبليسيتي كنحاول نلعب لك يا اما على الفرحه يا اما على الخلعه يا اما على لا سوربريز يا اما كنحاول نبكيك. علاش؟ بوغ 3 غيزون. انا ماشي غادي نجي ندير بوبليسيتي نبكيك هكاك. خاصك كيفاش تبكي يا اما تمشي تشري لو برودوي يا اما كتبقى عاقل على ديك لا بوبليسيتي. يعني كتقول والله علاش تقبل واحد لا بوبليسيتي فهمتي ضحكاتني بزاف قتلاتني بالضحك هكاك شوفها. دونك ها انت شتي باللي فاش كتميموريزي ديك لا بوبليسيتي سا تو في سكون ابل اون بوبليسيتي فيرال. كتشوف دابا الشركات كيديروا شي بوبليسيتي راه كتضحك ولا فيها الطنز ولا شي حاجه. علاش؟ باش كتكون كتلعب على ليموسيون ديال الضحك. كاين البكا كاين مثلا الفرحه فهمتي ولا كتفافوريزي بها لاتاشمون لا مارك. كدير شي حاجه اللي انا ككليان كنحس براسي اتاشي بلوس ديك لا مارك. مثلا دير مثلا فاش كنتراجع في لا كوب دي موند اللي عقلتي بون شوفوا بطلة العالم في هذه المساله هذه هي كوكا فهمتي باش نكونوا واضحين. كوكا في كاس العالم كدير لك اغنيه كدير لك بوبليسيتي في رمضان كدير لك بوبليسيتي اش كتلقى فيها؟ كتلقى فيها عائله كيتعانقوا كيتباوسوا كيتحابوا اكسيتيرا. دونك هما كيلعبوا على لي زيموسيون. داكوغ. في المغرب عندنا انوي هي اللي كتلعب على لي زيموسيون بزاف. لا لاحظتوا كيجيبوا داك رشيد الوالي هو الى انسبير شويه كونفيونس حكاو الواد فهمتيني حبابي كيجيبوا ليه شي مرا كبيره كيبقى يبوس ليها في راسها بحال راه مهمتو اكسيتيرا. دونك فهمتي كتلعب على لي زيموسيون ديال بيان سور لو كونسوماتور بور لو ماركي اكسيتيرا. المساله ديال لي زيموسيون مفهومه. عندنا الماركتينغ بي تو بي هي الكلمه اللي من مورا بي تو بي ساهله. فاش كتكون شركه كتبيع ان برودوي لشركه اخرى يعني كتبيع مثلا اون سوليوشن انفورماتيك ولا شي حاجه ولا شي لوجيسيال اون توكا تيكون الكليان ديالك هو شركه ماشي هو بنادم بحالي بحالك انا. يعني كيكون ان مارشي كبير كتمشي انت عند شركه كدير البريزونطاسيون ديالك باوربوينت كتشرح لهم لا سوليوشن ديالك. يا كتبيع البيروات يا كتبيع ستيلوات لا فورنيتور بيرو سا ديبون. En tout cas, ça c'est du B2B. En contrepartie, quel B2C? B2C هو
بيزنس تو كونسيومر، و بي تو بي هي بيزنس تو بيزنس. بي تو سي هي انه انا شركه ولكن تنبيع برودوي لواحد عادي، بنادم عادي، جيلالي، ايمن، رشيد، دونك عادي. الوغ ابخي كاين لو ماركتينغ ديجيتال، ابخي غادي نرجع ليه في اون فيديو من هاد الفيديوهات، غنرجعوا ليه اون ديتاي. دونك الماركتينغ ديجيتال، الدراري اللي باغيين يديروا دروب شيبي، اللي باغيين يديروا سيت انترنت يربحوا بيه الفلوس، اللي باغيين يديروا باج فيسبوك، كونت انستغرام، سميتو، اللي بغاو يديروا مثلا شين يوتيوب يدخلوا بها الفلوس. دونك بلاصه تمشيو تشوفوا كيف اربحوا المال من يوتيوب، ولا عافاك تبقى تحط لي كومونتير الله يرضي عليكم مريضه اكسيتيرا، تبقى تسعى ديك 1000 ابوني اللي ما غتجيب لك 6 دريه في الشهر، فهمتيني؟ هاد الكلمات اللي حاط لك انا في ليكرون دابا خاصك تمشي تبحث عليهم وتقرا عليهم. طونكو هاد الكلمات اللي حاط لك انا في ليكرون انت ما عارف عليهم حتى حاجه والو، راه ما يمكنش تربح باغ انترنت. واخا تمشي تتفرج في واحد كيحفزك من الهيمالايا، واخا تمشي تتفرج في واحد كيصور لك الفيراري ديالو، واخا تمشي شوف، خاصك تشد هاد الكلمات اللي غنعطيك انا اكسبري ما غندوي حتى حاجه فيهم. بار كونطر غندير فيديو غندوي برينسيبالمون على الماركتينغ ديجيتال ان شاء الله الا وفقني الله. هاد الكلمات: l'email marketing, la publicité display, search engine marketing, la web analyse, l'affiliation, les problématiques de conversion et d'attribution, le content marketing, etc. وما هادشي كامل قراه، قلب عليه بما جات الفيديو ديالي، ضروري ضروري حيت بلا هادشي ميمكنلكش تخدم بالانترنت وتصور الفلوس. هداكشي ديال الدروب شيبين وداكشي هادوك راه غير هادوك راه ماشي علم. السي بي ا وداكشي راه ماشي علم هذاك، ولا شي سيونس كتقرا في شي كل ولا شي حاجه، هادوك راه غير هادوك راه بحال قلتي دي فورم ديال البيع والشراء كاينين في الحياه ديال بصح، فاش جاو للانترنت سماوهم هكاك، عطاوهم سميات مستيليين دروب شيبين، فهمتي؟ ما نفسش يقولك كيبان بحال عنده شي علم، ما كاين داكشي راه ما كاينش. الدراري قرا لو ماركتينغ ديجيتال، كاينين مكتوبه، قرا لو ماركتينغ الاصل. الماركتينغ هو الاصل، هو البيع والشراء. راه ما تقوليش انت ما عندكش مع البيع والشراء بصح، عندك غير مع الانترنت، راه سوا كتعرف تبيع وتشري سوا ما عندكش. اخر كلمه ولا بليتو بقاو 3 مو: l'auto de pénétration, c'est tout simplement le pourcentage de personnes qui consomment le produit par rapport à une population. Ça veut dire انا كنبيع مثلا دانون، دونك بالنسبه ليا كيف عطيتكم مثال الفيديو الاولى، الشراف، انا 60% من الشراف ديال المارشي ديال دانون كيشريو دانون ديالي. وكاينه لابار دو مارشي، لابار دو مارشي كتحسب بلي فونت ديال لا مارك ديالي سور لي فونت توتال دو مارشي. يعني مثلا انا كنبيع دانون، فهمتيني؟ كنشوف شحال من دانون تشري عندي انا في جميع لي غام على شحال من دانون تباع في المارشي. يعني مثلا كندير دانون، كندير اكتيفيا ديال الموالين كدا، كندير دانون المسوس الموالين السكر، كندير دانون مثلا ناتوريل، كندير دانون ديال الفريز، دانون كدا اكسيتيرا، دانون ديال الدراري الصغار اكسيتيرا. هادو كاملين دي غام ديالي انايا. واخا انا راه دانون انا ماركه وحده ديال دانون، مثلا جوده ولا انا جوده هي لا مارك، وهادو هما لي غام ديال دانون. دونك فاش نبغي نحسب لو بار دو مارشي كنشوف هاد الدانونات كاملين اللي كنصاوب انايا شحال تباع منهم، وشحال من دانون تباع ديال لي مارك كاملين باش كنعرف. ولكن الا بغيت نشوف لوطو دو بينيتراسيون كنختار غير اون غام من هادو، مثلا غير دانون ديال بلا سكر شحال تباع منه. تنقول مثلا الصحاب اللي ما عندهمش، مثلا اللي عندهم السكر طالع 60% منهم كيشريو دانون ديالي. هذا هو الفرق بين طو دو بينيتراسيون و لا بار دو مارشي. Après, le dernier mot, le chiffre d'affaires. Le chiffre d'affaires, c'est tout simplement شحال من درهم دخلت الشركة. Point. صافي. أسهل ديفينيسيون ديال الشيفر دافير، شحال ديال الفلوس دخلات. لا ما بقى نقرا عليكم لي ديفينيسيون ولا تبقاو تسطاو. الشيفر دافير كدير الصوم جميع لي فونت شحال دخل. بوان. داكوغ لي زامي. دونك هذا حاولت ما نطولش و ميم طون، فهمتي؟ ما بغيتش نبقى بقيت في هاد الفيديوهات ما نفوتش 20 24 دقيقه وراكم كتشوفوني باختصار وبالزربه بكلشي بحال كنجيبها تعادل. دونك كيف ما قلت لكم الدراري، هذه سيت اون دوزيام فيديو، ما ان شاء الله يكونوا 6. نحاول نجيبها لكم في اقرب اجال. تري تري بون كوراج والله يسهل اموركم.